Donc voilà, passons maintenant au paragraphe suivant. Donc toujours احنا مع الدرس ديال الحدوديات les polynômes. Donc في la vidéo précédente شفنا l'opération ديال l'égalité de deux vecteurs. حاولنا نخدموا على deux exemples في deux vidéos. Donc d'abord غادي نشوفوا les opérations. غادي on va commencer par la somme. Donc les opérations اللي كنعرفوا هما كاين la somme كاين la somme ou la soustraction راه جوج ديال les opérations. Donc بحال voilà, additionner, donc soustraire un terme revient à ajouter donc son opposé. Voilà, la somme, la soustraction, c'est la même. Donc là, on va se concentrer sur les opérations. On va tout simplement voir la somme. Ou par la suite, on va chauffer le produit d'un polynôme par un scalaire ou le produit de deux polynômes. Voilà. Essayons maintenant de travailler sur un exemple. هنا غادي نحاولوا نخدموا على واحد المثال اللي فيه دو بولينوم. غادي نحاولوا اديسيونيو هاد لي دو بولينوم. دونك هنا عندنا في هاد ليكزامبل هذا مكتوب هنا اديسيونون دونك لي دو بولينوم سويفون. دونك هنا يعني قال لك لنجمع الحدوديتين التاليتين. دونك هنا بي دو اكس est égal 5x au carré moins 7x. Donc 5x exposant 3 moins 7x au carré plus 8x plus 6 et q du x est égal à 7x exposant 6 moins 6x exposant 3 moins 3 quart x exposant 2 plus 4. Voilà la بغينا نجمعوا هاد الحدوديات سي جوست غادي نحاولوا. C'est très facile, donc l'addition c'est très facile. Donc غادي نحاول ندير p de x plus q de x وغادي نرمبلاسي donc p de x بالإكسبرسيون ديالها اللي هو هذا و q de x بالإكسبرسيون ديالها اللي هو هذا. سي فاسيل. دونك فوالا غتولي عندي هي 5x exposant 3 moins 7x au carré plus 8x plus 6. Voilà, plus, ici nous avons plus. Donc il faut tout simplement remplacer هاد كي de x بهاد l'expression كامل اللي غادي نحاول نوضعو هنا. Donc plus 7x exposant 6 x exposant 6 moins 7x x exposant 3 plus 3 quarts, c'est plutôt moins 3 divisé par 4, x exposant 2. Voilà, ou le dernier terme, qui est plus 4. Donc voilà, je vais additionner les deux polynômes. Donc additionnant les deux polynômes, on revient à additionner les termes semblables. Donc اشنو هما les termes اللي عندهم ميم دوغري؟ كاين هنا 3 ونقلب في الجهه الاخرى واش عندي 3 انكور. فوالا هي. دونك غادي نحاول نجمع 5 ناقص 6 تعطيني موان 1 اكس اكسبوزون 3 ونقلب على واحد لو تيرم اللي فيه. دونك هنا ممكن نستعملوا بحال هكا. دونك نستعملوا دي فيغور جيومتريك. غادي نحاول انكادري دونك لي تيرم اللي عندهم ميم دوغري. دونك نحاول نقطر على هذا بواحد تريونغل غير باش يبانوا ليا لي تير اللي عندهم ميم دوغري. هنا استعملنا كاري. دونك فوالا هنا غادي هنا استعملنا تريونغل. هنا غنحاولوا نستعملوا كاري ولا ريكتونغل. هنا كون فويي في دوزيام بولينوم ما فيهاش هاد الكاري. دونك فوالا x exposant 6 هادو راه بقاو وحدهم. دونك فوالا غادي نحاول نجمع. دونك هادوك اللي اثرتهم غنحاول نجمعهم وحدهم. دونك شنو هو اكبر اس هنا؟ اكبر قوه، اكبر حد، الحد اللي عنده اكبر قوه هنا غادي نحاول نقرا هاد الاعداد اللي كتكون فوق x كاباري. دونك في l'exposant ديال x هنا عندي x exposant 3 x exposant 2 x exposant 1 x exposant 0 x exposant 6 x exposant 3. دونك فوالا غنحاول نقلب على العدد الكبير. اكبر اس هنا هو 6. دونك اكبر اس هو 6. دونك هادشي علاش غادي نحاول نكتب هاد لو تيرم هو الاول. دونك دو بريفيرونس
بحال ما هكا غنحاول نستطيع انني نكتب بولينوم على الشكل على لا فورم كانونيك دان بولينوم. هذا كنسميه الشكل القانوني ديال الحدوديه. دونك فوالا سي 7 اكس اكسبوزون 6. ومن بعد غنقلب على اشنا هو اصغر اشنا هو العدد الصغير اللي كي العدد الذي يلي 6. فين هما الاعداد اللي صغار ديريكتومون من 6؟ نقلب على 5. واش كاينه 5؟ دونك 6 موان 1 هي 5. واش كاينه 5 هنا؟ ما كايناش. دونك 5 موان 1 هي 4. واش كاينه ولا لا؟ ما كايناش. من بعد غادي ندير 4 موان 1 هي 3. دونك ها هي 3. غادي نحاول ندير هاد 2 تاع اكسبوزون 3. ونوبلي با هنا راه عندي 2 تاع. دونك فوالا هادشي علاش غادي ندير بلس. دونك هنا هاد العدد ما مسبوق بتا شي اشاره، دونك راه مسبوق بسين بلس. دونك فوالا 5 اكس اكسبوزون 3. هنا غادي كنحاولوا نرتبوهم بالشكل بواحد لوضع كنقولوا عليه اللوضع ديكرواسون. ديكرواسون يعني غادي تنقص. هادشي علاش قلبت على اكبر قوه درتها هنا وتبعتهم. دونك لو نومبر كي سوي 6. دونك عندي هنا 3. فوالا دونك سي لا ميم شوز. سوا ندير هذا هو الاول ولا هذا هو الاول، غير هو دو بريفيرونس. غير هو بالضروره خصني نحترم الاشاره ديال كل عدد. دونك هذا العدد هذا مسبوق ببلس، ها هو. هذا العدد مسبوق بسين موان، غنديرو ها هو. فوالا ومن بعد غادي نشوفو 3 موان 1 واش كاينه 2 ولا لا. فوالا حنا راه غاديين ديكرواسون. هذا كنسميوه لوردر دي croissant. Décroissant, voilà. Donc 6, 3, 3, 3. من بعدها غتكون 2. دونك غادي نحاول نكتب موان 7 اكس او كاري ونجيب حداها. دونك لو كاري هنا راه ما تنساوش درنا تريونغل. غنقلب على تريونغل فين كاين. فوالا هو هذا. موان 3 ديفيزي بار 4 اكس او كاري. ونقلب على لو تيرم من بعد هذا. دونك هو اكس. دونك فوالا اكس يعني غتولي عندي هي بلس 8 اكس. ونجمع الاعداد مع بعضياتها. دونك 6 مع 4 هي 10. دونك فوالا كيف كتشوفوا هنا حاولنا نجمعوا الحدود اللي عندهم ميم دوغري حدا بعضياتهم باش يمكن لينا اننا نديروا لا سامبليفيكاسيون. هنا لا سامبليفيكاسيون غادي نحاول نبسط ما امكن باش لا بليبار اللي كيشاهدوا لا فيديو يفهموا كيفاش كنديروا الجمع. دونك هنا هاد لو تيرم دونك دوغري 6 كاين غير وحده. غادي نخليه ابار. وهنا بيسكو عندي دو تيرم اللي عندهم ميم دوغري اش غادي نحاول ندير؟ غادي ندير بلس وكنفتح البارونتيز وكندخل غير الاعداد هي الاولى كنوضعها على الانتيريور ديال البارونتيز بالاشاره ديالها. دونك هنا درنا بلس وكنوضع الاعداد انتر دو بارونتيز بالاشارات ديالهم. دونك هذا العدد بالاشاره ديالو. دونك فوالا بلس 5 سي لا ميم شوز بحال وضعت بلس 5 بحال وضعت 5. وهنا عندي موان 6. دونك موان 6 نفيرمي البارونتيز ونوضع اكس. دونك اكس اكسبوزون 3. فوالا هذه هي لا مانيير بور اديسيوني دونك دو تيرم. هنا كنستعمل لا فاكتوريزاسيون يعني التعميل باش نجمع هاد الحدين هادو اللي عندهم ميم دوغري ولا كنقولوا عليهم لي تيرم سومبلابل. دونك اللي كيتشابهوا ولا عندهم نفس الدرجه. من بعد غادي ندير بلس انكور. غادي نفتح واحد البارونتيز وكنوضع جوست الاعداد. دونك الاعداد ولكن بالاشارات ديالهم. نوبلي با هنا عندي موان 7. فوالا وحتى هنا عندي موان 3 ديفيزي بار 4. هنا راه ديفيزي بار 4. فوالا موان 3 ديفيزي بار 4. عاد من بعد نوضع اكس او كاري. سي تري فاسيل بهاد لا مانيير ما غاديش نتلف. دونك و توجور خصني ندير ايطاب بار ايطاب. دونك بلس 8 اكس بلس 10. ومن بعد كنحاول نيفيكتي لوبيراسيون. هاد لي زوبيراسيون تيكونوا تري فاسيل. لي زوبيراسيون على الاعداد ما بقاوش عندي لي زوبيراسيون على اكس. دونك فوالا لي زوبيراسيون على هاد الاعداد تولي عندي 7 اكس اكسبوزون 6. وهنا 5 موان 6. دونك كناخذ اشاره الكبير. توجور كناخذ اشاره الكبير وكندير الكبير ناقص الصغير.
دونك الإشارة الكبيرة هي موان، كبير ناقص صغير هو ناقص واحد إكسبوزون 3، يعني هي ناقص إكس إكسبوزون 3. هنا موان 7 موان 3 كار، غادي نحاول نوحد المقام. دونك إلا بغيتو نوحدو المقام هنا غادي نحاول ندير موان 7. دونك هنا ممكن نعمل بواحد الموان، دونك تخرج ليا واحد الموان هنا وتبقى جيست دونك لاديسيون. دونك فوالا لاديسيون ديال 7 غادي نضربها في 4 ونقسمها على 4 وغادي نجمعها مع 3 ديفيزي بار 4. فوالا سي كوم سا كيل فو فير pour additionner هاد لي دو نومبر. هاد لي دو نومبر راه لحقاش هاد دي نومبر، هاد لو نومبر هذا فيه فراكسيون، هادشي علاش خصني il faut rendre au minimum dénominateur هاد الاعداد، يعني خصني نوحد المقام. فوالا دونك 7 في 4 يعني 28، 28 زائد 3 هي 21 على 4. دونك فوالا فينالمون غادي نحصل على هنا، غادي نحصل على 28 بلس 3 divisé par 4. Voilà, allez effacer le exceptionnel. Donc voilà, n'oubliez pas x au carré plus 8x plus 10. x. فوالا ومن بعد غادي نحصل على تو سامبلومون هنا غتعطيني 31. فوالا وهادشي كامل راه كاتبو هنا اون كولور دونك تري ديطايي. دونك انا درت لكم المراحل كيفاش كنحصلوا على دونك كيفاش كان اديسيوني دونك دو بولينوم كيفاش كنديروا لاديسيون ديالها. دونك سي تري فاسيل داديسيوني دونك دو بولينوم. فوالا هذا هو لا سوليسيون. دونك في الاول كنوضع بي بلس كي كتساوي دونك جو رامبلاس بي بار سون اكسبرسيون كي بار سون اكسبرسيون. من بعد جيتيليزي دونك لا ميم كولوراسيون ديال لي كويفيسيون لي تيرم اللي عندهم ميم دوغري. فوالا حاول تجيبهم حدا بعضياتهم ومن بعد جي فاكتوريزي ومن بعد جمعت وحصلت على هاد لا سوم هذا. دونك اش كنستنتجو هنا؟ كنستنتجو ان لا سوم دو دو بولينوم سي ان بولينوم. هادي راه سي ان بولينوم، غير هنا خصني نعرف اشنا هو الدوغري ديال هاد البولينوم. دونك الدوغري ديال هاد البولينوم كيكون صغار من ولا كيساوي لا سوم ديال لي دو دوغري. اشنا هو الدوغري ديال هاد البولينوم؟ ما تنساوش التعريف ديال الدوغري. دونك الدوغري دان بولينوم هو la puissance ديال لو تيرم qui a le plus grand exposant. دونك غنحاول نقلب على لو بلي غراند اكسبوزون. كاين 3 2 1 0 دونك 3 دونك الدوغري ديال بي راه هو 3 والدوغري ديال كيو هو 6 دونك 3 بلس 6 هي 9. دونك هنا شنو هو الدوغري ديال هاد البولينوم اللي حصلنا عليها في الاخر؟ هي 6. 6 سي انفيريور ا 9. هادشي علاش قلنا الدوغري ديال لا سوم ديال هاد لي دو بولينوم، يعني الدوغري ديال هاد البولينوم اللي حسبنا عليها لاسكو اديسيوني هادي دو بولينوم صغار من لا سوم ديال دوغري دو بي بلس دوغري دو كيو اللي هي دونك 3 بلس 6 اللي هي 9. دونك الدوغري ديال هاد البولينوم هادي الدوغري ديال لا سوم هنا الدوغري ديال لا سوم ديال بي دو اكس بلس كيو دو اكس راه هو كيف كتشوفوا هنا هو 6. دونك هو 6 وهنا 6 est inférieur à 9. دونك فوالا و 9 هي لا سوم ديال لي دو دوغري. و هنا هذه سيتي رومارك. ومن هنا غادي نكتبوا هاد لا بروبريتي très importante. Alors le degré de la somme de deux polynômes est inférieur ou égal au degré de chacun. Donc voilà. وكنكتبوها بعباره اخرى دونك الدوغري ديال لا سوم دو دو بولينوم كتكون اصغر من او لا كتساوي الماكس ديال لي دو دوغري. اشنا هو اكبر دوغري هنا؟ دونك كاين 3 وكاين 6. اكبر دوغري هنا هو 6. دونك توجور كيكون لا سوم ديالهم صغار من ولا كيساوي الدوغري الكبير ديال هاد لي دو بولينوم. دونك كيف كتشوفوا هنا الدوغري ديال هاد لا سوم هذا راه كيساوي اكزاكتومون الدوغري ديال الماكس من هاد الجوج هذا. دونك الماكس هاي باش نحصلوا على الماكس كيفاش كنديروا؟ دونك سي تري فاسيل.
Donc, on a degré de P, ou degré de P, comme vous voyez, on a 3. Ou degré de Q, ou 6. ما يخلعكمش الدوغي راه غير الدرجه يعني لا بويسونس ليكسبوزون لو بلي غران اكسبوزون هنايا دونك سي 6. شنو هو الماكس في هاد جوج الاعداد يعني اكبر عدد هو 6 دونك هاد 6 هو الدوغي هو اللي غادي نوتيه الماكس دونك الماكس دوغي بي دوغي كيو كيساوي اكزاكتومون 6. فوالا كيساوي 6. دونك هادشي علاش قلنا لا سوم دونك دوغي ديال لا سوم هذا هو لا سوم وهذا حصلنا عليه بخي لاديسيون حصلنا على هاد لا سوم شنو هو الدوغي ديال هاد لا سوم هو 6 دونك يبان لكم بلي 6 دونك انا pourquoi j'arrive pas à écrire. دونك الماكس ديال هاد لي دو هادو الماكس ديالهم هو 6 دونك فوالا هادشي علاش قلنا الدوغي ديال لا سوم ها هو لا سوم هو هذا شنو هو الدوغي ديالو هنا كيف كتشوفوا اكبر اس هو 6 دونك 6 راه اصغر من او لا كتساوي 6 دونك فوالا هذه هي سي لا فان ديال هاد لا فيديو كان على لاديسيون ديال دو بولينوم تكلمنا على دوغي دو لاديسيون دو بولينوم وتكلمنا encore على كيفاش كان اديسيونيو دونك دو بولينوم. فوالا جيسبر يكون هاد لا فيديو مفيد لكم دونك يمكنكم من انكم تحسبوا دونك دوغي ديال لا somme de deux polynômes ou aussi l'expression ديال la somme. À la prochaine, donc nous verrons donc le produit d'un polynôme par un scalaire.